صار؟ شو اجت الاسعاف؟ بصراحة لساتك ناطر الاسعاف. امك شو بها؟ كيف صبحت؟ منيحة. فقت؟ شو بلاقيكي جهزتي حالك؟ شو مفكرني مثل حكايتك من الستة فايقة أنا؟ ما اجت اسعاف؟ عذبت حالك على الفاضي، لو رحت نمت بأوضة كوثر مو كان أحسن لك؟ فرضا اجوا الاسعاف جوا ما كنت سمعت. ليش ما بتعرف انه الاسعاف من كل 20 طلب لتلبي طلب؟ ارجوكي مرت عمي ما بسمح لك، ما في مرة حدا طلبهم وما اجوا. لكن ليش ما اجوا امبارح؟ بيكونوا اجوا اخذوا لهم شي واحد من فوقنا او من تحتنا عملوا له عملية الزايدة. شو بده ياخذهم لفوقنا ولا لتحتنا؟ خربطة بالعنوان. اصلا ليش لحتى يشيلوا له اياها للزايده؟ بياخذوه ما بيلاقوا معه شيء، بيقوموا بيشيلوا له الزايدة. حاجة تألف قصص بقى وروايات من عندك. لك لا عم ألف ولا شيء، رفيقي حكى لي، قال لي لما بيروح على مناوبته بيعطوه مقاطعة 4 5 زوايد، بيخلصن وبيروح على البيت، ما بيروح على البيت ما يخلصن. ومين رفيق رفيقك؟ دكتور زياد. مو قلت لي هو دكتور اسنان؟ ايه مزبوط هيك قالوا لي دكتور اسنان، بس لما بيكون في نقص بالملاك بحطوه بخانة الجراحي. حطيت الدولة أنا، روحي ساوي القهوة بلا هالحديث اللي بكشش البدن هذا. مرت عمي؟ وشك أصفر. حاجة بقى أحمر مثل الدم، أحمر من هيك ما عاد فيه. والله العظيم وشك أصفر. حاجة بقى حاجة تخوفني على الأصفر. مرت عمي أنا ما عم بمزح، وشك أصفر. أصفر. وليه؟